أول صنف هو صنف المدخنين. كل إنسان مدخن يشرب بقى سجاير، يشرب مخدرات، يشرب شيشة، يشرب. بنقول له عندك فرصة تنوي نية صادقة مع الله عز وجل إن أنت تبدأ من دلوقتي تقلل السجاير اللي بتشربها بنية إن أنت إن شاء الله عز وجل تنتهي تماما في رمضان. إن يأتي رمضان تتوقف ولا تعود بعد رمضان نهائيا. يعني لو تشرب في اليوم مثلا 20 سيجارة لأن كل أسبوع سيجارة. على ما تيجي رمضان يوم مثلا 5 سجاير تبطل. طب ليه أسعى إن أنا أبطل السجاير دي؟ أولا تسعى إن تبطل السجاير. مش هقول لك عشان صحتك وعشان كذا وعشان كذا، لأن واضح إن أنت مش مهتم قوي بالموضوع ده، يعني أنت مش فارق معاك صحتك لأن أنت بتدفع فلوس عشان تأذي نفسك، فواضح الموضوع ده مش فارق معاك حاجة، أنا ظني فيه. ولكن الشيء الأهم هو آخرتك. سيبك من صحتك خالص. هل تعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول كل أمتي معافى إلا المجاهدين؟ كل الناس لديهم امل من الله عز وجل ان يعفو عنهم يوم القيامه الا الذي يجاهد المعصيه. طب انت ايها الاخ انت ماذا تفعل؟ انت ببساطه تعلم ان هي حرام. اظن ما فيش حد فينا ما يعرفش ان السجاير حرام، اديك عرفت وشفت برامج في التلفزيون وشفت فتاوى وشفت، فانت ما تقولش ما تعرفش، انت عارف ان هي حرام. فماذا تفعل ايها المدخن؟ انت ببساطه تمشي في الشارع كده تقوم مولع السيجاره، يا جماعه انا بعصي ربنا اهو، يا رب انا بعصيك، شايفني انا بعصيك اهو. فأنت تتحدى الله عز وجل في أرض. أنت ماشي وسط الناس، يا اللي رايح واللي جاي يشهد إن أنا بعصي ربنا، يا رب أنا مش خايف منك. ده اللي أنت بتعمله. أنت بتوجه رسالة تحدي إلى الله عز وجل، تقول له يا رب أنا عارف إنك حرمتها وعارف إنك هتعاقب عليها يوم القيامة وأنا بشربها أهو. فأنت بتتحدى ربنا. هل أنت عندك الاستطاعه ان تخش في هذا التحدي مع رب العالمين؟ بل ان بعضهم اكثر من ذلك تلاقيه قاعد في قاعده بيطلع سجاير ويوزع على الناس، بيعزم عليهم، يلا يا جماعه اتفضلوا اشربوا. ده بيساعدهم على المعصيه، يا رب مش هي حرام؟ طب انا هخلي الناس تعصي كمان بقى، مش انا بس اللي اعصي. انسان يتحدى الله عز وجل ثم يرجو ان يغفر الله له، كيف ذلك؟ فانت في مصيبه يا شارب الدخان، يعني انت ايدك بتدارى او بتستخبى او بتتكسب زي اي انسان بيعمل معصيه، اي انسان بيرتكب ذنب يخاف الناس تشوفه، الا المدخن عنده الجرأه على الله عز وجل بانه يمشي في وسط الشوارع واشهد انني اعصي الله عز وجل. تلاقي الشخص اللي بيشرب شيشه قاعد في نص الشارع بيشرب، يا اللي رايح واللي جاي اشهد ان انا بعصي ربنا. يا رب انت شايفني اهو وانا بعصيك، انت بتقول ان هي حرام وانا بتحداك. ماذا تفعل؟ انت في مصيبه، انت لا تدري انك في كارثه. حينما تتحدى رب العالمين انتظر المصيبه الكبرى في الدنيا والاكبر في الاخره. انت مستهون ربنا عز وجل، يعني ممهلك يوم واثنين وسنه و10 و3، خليه امهلك عمرك كله الى ان تموت. وماذا ستفعل يوم القيامه؟ حينما ياتي الله عز وجل بين يديه ويسالك عبدي لما عصيتني؟ لما جاهرت بالمعاصاه؟ لما ساعدت الناس ان تعصيني؟ لما دلتهم على المعصيه؟ ماذا ستقول؟ هتقول يا رب انت مش عارف؟ لا انت عارف. انت عارف ان هي حرام. انت عارف ان المجاهد ربنا عز وجل توعده ان لا يغفر له. انت عارف ان النبي صلى الله عليه وسلم توعد المجاهد انه لا يشفع له. انت عارف ان هي بتقضي عليه في اموال التي ستسال عنها بين يدي الله عز وجل. لن تزول قدم عبد حتى يسال عن مال، لا تسال عن الفلوس، الشيء ده السجاير. انت تعلم ان نفسك التي بين جنبيك امانه من الله لك سيسالك عليها، فسيسالك الله عن نفسك لماذا دمرتها بالسجاير. تعلم انها ذنب سيسالك الله عن هذا الذنب لماذا ارتكبته. هي كلها مصائب. الدخان هو عباره عن مصائب مركبه كلها كوارث، ما ان تخرج بمصيبه الا ان تقع في مصيبه اكبر. فانت حينما تقف في الشارع انت تتحدى رب العالمين. هل انت تريد الناس بهذا؟ فاذا انت من الان خطوه انك تحاول ان تخلع عن هذه العاده السيئه، عن هذه المعصيه السيئه، عن هذا الذنب. تقول والله طب انا لا استطيع، انا فعلا نفسي وبحاول وكذا وكذا وكذا. اسعى بس. يعني انا شفت مره احد الناس معاه علبه سجاير، اديته على رقم تليفون، قالوا لي رقم التليفون ده بيساعد على التليفون. جرب اتصل برقم التليفون ده، يا جماعه عايز ابعت.
في دلوقتي مراكز كبيره جدا بتعالج الادمان والتدخين، في اطباء موجودين بيعالجوا الادمان، اسعى انك تعملها، لان الموضوع مش غلط، والله هيدخلك جهنم، يستاهل انك تبذل فيه من المجهود والمال انك تنقذ نفسك منه. زي بالظبط لما بتستهدف يا اخي، ما انك تدفع فلوس تشتري بيها سجاير، يعني انت ساعه ما تدفع فلوس تشتري بيها سجاير تبقى فلوس موجوده، واول ما يقول لك اتعالج تقول لي منين؟ اللي خلاك تدفع عشان تشتري، خليك تدفع عشان تبطل، ما تقولش منين.